السلام عليكم الحبايب ديالي، كي دايرين؟ بخير؟ كي دايرين مع الصحيحه؟ كلشي بخير؟ كنتمنى تكونوا على خير بخير. واليوم عاوتاني غندير معكم فيديو على قد الحال. دايرة معكم بطبوط كبير في المقله ديال الفرن. هذه كتجي ساهل المشاهدين، جبتها على حساب بغرير وما مصيبتنيش مزيان، وانا نقلبها دابا تنطيب فيها البطبوط، تيجي صراحة زوين. غير انا صايبته كبير، هو كبير على ديك المقله اللي عندي. هانتوما تنقول لكم شوفوا كيفاش جا، صراحة جا زوين والله العظيم. وصايبت البغرير باش اللي بغى ياكل هاد البطبوط ياكل، اللي بغى ياكل البغرير ياكل هذا. المهم نقول لكم شوفوا كيفاش جا زوين صراحة، وبقاو مع الفيديو ما تمشيو فيه. واللي دخلت دار ليا commentaire، وهذه ديما منقزه معايا، ما كاينش شي فيديو اللي ما تجيش معايا في الفيديو، ضروري تجيني في الفيديو، يا اما تغوت واما تدور قدامي. وبقاو مع الفيديو حبايبي، الله يحفظكم ليا، ديما التعاليق الله يسهل عليكم يا رب. وانا رجعت معكم الحبايب ديالي، صيدت البطبوط وصيدت البغرير. المهم صيدت انا غير شوية البطبوط، صيدت غير ثلاثة، والبغرير تا هو ما صيدتش بزاف. ودرت معكم دابا ضروري خصنا الغدا، ضروري خصني الطاجين، هادشي كامل ما عنديش معاه، انا غناكل على الطويجن بركة عليا، واللي بغا ياكل هذيك غياكلها. وهذا هو النهار ديالي، غنشاركو معكم كامل، ما غنخبي عليكم حتى شي حاجة. المهم كلشي غنشارك معكم، داكشي اللي صيدت غنشارك معكم، وبقاو معايا. ايه احنا خرجنا. وانتم المشاهدين صايب داكشي كامل معاكم، وغنصايب هاد الحريشه حتى هي تجي زوينة، حيت انا داكشي الاخر والله ما عنديش معاه، عندي مع انا بلديه، حيت عندي مع الحرشه البلبوله، عندي مع الشعير، عندي مع الطواجن بحال هكا. المهم هي قاصحة واحد شوية اللي عندي سنان، انا ما نقدرش ناكلها صراحة، تجي قاصحة. هي لما خليتها طيب مزيان غتجي رطبه، وانما غطيت من الداخل. هاي انتم كيفاش تجي زوينة، وانا الدراري يبغوها الصراحة. وهذا هو النهار ديالي شاركته معكم، وانا نقول لكم اخوتي السلام عليكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله، وديما التعاليق الله يسهل عليكم يا رب.